مرحبا شباب بنات، فرحان هواي لأن دا اشوف وجوهكم مبتسمة. اهلا بكم مرة لخ، وياكم مليون رزش. تعالوا ويانا اليوم لأول مرة مليون روزج يظهر الوجه مالته، وطبعا تعالوا وياي للفيديو واشوفكم الوجه مال مليون. قبل لا انهي المقدمة مالتي لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة كدعم لي على مود استمر وياكم، وان شاء الله شهر واحد وارجع للبثوث، واني جدا مشتاق لكم، احبكم هواية. كان وياكم اخوكم عمر الطلابي، في الله. okay يا شباب، ورا ما ندخل بهذا الباب، ورا ما تحضروا يا نخطو هاي شباب. الخطوة، خلص ماكو رجعة. نقول بسم الله يا رب. واخيرا هذا شباب مليون. رومان، السلام عليكم. هذا المقطع صار لي اصوره 4 مرات. مقطع صعب، اول مرة اشوف هيك مقطع يمر علي. قبل لا ابدي اريد اقول الف مبروك للمنتخب العراقي. الفرحة صارت فرحتين، العراق جاب كاس الخليج ومليون روز طلع face cam. طبعا شباب صحيح والله، كلها اكو كانت مفاجآت منتظرة مليون او اكو روز. هدايا راح اوزعها عليكم، خلونا نكمل. راح اتطرق عليها بنهاية هذا المقطع، فشاهد هذا المقطع للنهاية وخلينا like. بدينا بشيء صغير والحمد لله والشكر دائما وابدا. شوفوا وين وصلنا. بصراحة يا اخوان ما حد قال لي انه ال face cam يجوع، فقبل لا انه نحكي خلينا نروح نسوي اكل. Let's go. طبعا حبايب قلبي انا لهنا واصل وياكم نهاية المقطع، احبكم هواية. كان وياكم اخوكم عمر الطلاب، لا تنسونا بال like والمشاركة للبث. احبكم هواية. السلام عليكم شباب شكراً بنات، لكم. شلونكم؟ عساكم طيبين. فرحان هواية لأنه دا اشوف وجوهكم مبتسمة. اهلا بكم مرة اللوخ، وياكم.